فقيزو صلى الله عليه وسلم إرقان قويتاتي على قرتيني جيجديني وفي الركاز يجونا وري قرتي ركازا قرتي كيستي القمص قمصا جرى قرتي جديني حديث قرتي بخاري في مسلمي توديسي هايا حديث أبي هريرة الراديم وفي الركاز جيتشون الركاز هو المال المدفون إني هوري أول ماته ما أخذ من الرغز إذا دفن فهو مركوز قالوا في الفتح في النهاية الركاز أدى أهل الجياز كنوز الجاهلية المدفون في الأرض أريد غيث أولا وأدى لكاوي أهل العراق المعادن والقولان تعتملان اللغة لأن كل منهما مركوز والحديث إنما جاء في التفسير الأول والكنز لكثرة النفي وسهولة أخذه ركاز غيثة خمس أجرة ركاز غيثة خمس أجرة ورين دجي غيثة أولا ماتي بكلمة قودما توقو ربي نولان دجي غيثة أوميتك تكوري أمني جاهلية درتي أولا لم لچيتي يقو بابا زكا غيثة رفي أكما توقوتي إراغن نما أكمو خمسا كنما غرتي جيچون ورين جاهليين والتس خربين أوميس أمني إرد شرجيتون اللالم أمني إسر شرجيتون اللالم وديسينيوت الحديث دليل على وجوب الخمس في الركاز وبكسر الراء من ركزت الشيء إذا دفنته وقد اختلفت الفقهاء في معناه فالجمهور من الشافعية والمالكية والحنابلة أنه المال المدفون في الجاهلية لا إنه نري جاهلي ما غيثت أولمه وهم من كانوا قبل الإسلام سواء كانوا ذهبا ورين سنزاب تاتو في الداتاتو تكاس خلق سلمين هنتين تهوس وذلك بأن توجد عليه علامات الجاهلية أكم بين ملتون جاهلي يما إرد تجراتو ملتولين جاهلي يما سنكنك مجنن كاسمي ملك أكمك آن نمت بيا بلچي رجراچو أيلا سلاسي قسم فكاتوخا أمك أرشي أيلا سلاسي جاني أرشي تاليان جاني سوران ساني رجرت سوراتن هندا وبر موتي بيا بلچو إركتب بيجرا يو موتي نما غريتا تمالي تكاو زمن هنگي إني بلچ وناوي ذلك فإن لم يكن كذلك فإن عرف صاحبه
فإن عرف سائب أعلم به وإلا فهو لقطة يخين يوك سنتين النبدي جام يأخذ حكمه فيجب تعريفه سنة يوني في وان سنتين ولا فأرقم جامتي يا فتاو جاء فيجب تعريف سنة لقوله تعالى وإن وجدته في قرية غنى دغر تيدفا وعند الحنفية وآخرين هو المال المركوز في الأرض فيؤم ولقبة معادنه وعلى هذا فلا فرق عندهم بين الركاز والمعادن ميكم معادنها حنفيت أنا أمر بن شيب بن نبي جدي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في كنز نوريك ذنجده अगर तेरे के ये जो कुर्बानी देखियो ना कैसा ही योनी फिया करते फिकरिया तिंगंदा मस्कुना तिन ताम तो ताते कैसा ही फारिबुती या वड्डू योनी फिया करते फिकरिया तिंगंदा गैर मस्कुना तिन ताम तो खंतें कैसा ही फवी जगह जद्दी फी एका जगह जद्दी सी الخمس خمساتي تجرى أخرج ابن ماجه باس بسناد سنين سنة غرتي سنين باسيج أما غرتي خوني غرغر باسي چودا ديما واني هوري جاهلية جئفي أكا قبينيو منما خأبان دربي دفه إيافتي أبو أرمتي وابو سيخ عرك جيرا أما قافا سفراتكو دغتولي تننمنت بيني وقتيمي أكا أجايبا قتي دغتولي نبيتني خربي يخي سنيتي تكانا مقوت قران دغيني مالف قوت غرتني وي مالف قوتن أكوتي جيري جاني قوتن أكوتي هايا أسو mallasin dhufini gaafa dargi gaafa sammara shaafuudhanii akka awwaal digeessaan lafa qotanii tokko eega qotuudhaa ka itti beellee nagarree gariin harka teessuma jaanii kataa jireen garre malee horii hakkasii amma dachii keessaa yoo baafte خنمان جامو اتفيدمتا جيچو يو امو هورو منما دچي رافوته اتي ايابه ملي زكاوري نمار ران كنن ويوجدته في قرية مسكونة فعرفوا الراستا برو عجبك بيروتا ورقالتي زو استيزيت مرمبوسي خيه يخوتو تاتي ورين كن وري جاهلياتي يتيت ممنغوتو يجو ويوجدته في قرية غير مسكونة ففيه في الركاز الخمس نو ركاز أبي إساقي ستيس ركاز أبي إساقي ستيس وفي الركاز أما المال المدفون في الأرض من كنوز الجاهلية أنه المعادن قال مالكم بالأول معادن فتؤخذ فيها الركاز زكاة لأنها بمنزلة الزرع الإجماع جبار والمعادن جبار وفي الركاز الخمس أخرجه البخاري حديث خان كيس مالجي واني بيلدان بلسي تلف بدا واني بول الزكية الراقوة نتواتي للف بدا وفي الركاز الخمس جي بكشني بابا ميوان بكتكا لفاتي ملت نرقم نيفديم وخص الشافعي المعادن بالذهب والفضة لما أخرجه البهقي أنهم قالوا وما الركاز يا رسول الله جنان قال الذهب والفضة التي خلقت في الأرض يوم خلقت خام ميكوري جان كان مال ميكوري لجيزني قرّا ميكوري
أما سيسين سبيلتو كو جرو ما جوان تو كوانا كبشاني ميكوري وانا كبشاني تكجان خان تو كو مال جانين أكدغا harka kana keessaan gati faasni jaan lavees namni mashaqaate khara gammoojii kana ni barbaanne je namni waan san jala fiigu irra hedduun isaanii majnuunun mataatiitun jinni qaba jaawwaan san ni sin harkatanii mashaqaa ta'an oguu achi fuudhee garagalee osuma waa shakkuu jiru marka geessee kaan osuma namaan dheessuu geessee kannaaf ka harkatee sin gurguratummaas mashaqaa osuma nama kana shakkuu du'a osuma nama kana shakkuu kabiroo nama garsiisanii kabiroo nama gurgura namaa yogguniin gurgura dheettee bakka san dheetti wanni waan saniimi maali wanni kana a'uuzu billah haya isiilee kana aggaa خمسة كيسا وجبجي درجة نديدة خنا قرتي ويوجدتو حديث تير رابودا درجة نساء سني حديث تير رادراني وسيا متفق عليه يي واني بيلدا نفان بين halaaqte lafa bade jechu dhiinni kan kee dhiiga sareeti jechu adeero duraamaan fiiginii dibicha kiyya درجة نديدة هي وعن بلال بن الحارث رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مالي في درجة نساء سنتي جنان حديث دجا بهريرة غير درا متفق عليه تاك حديثني أمري المشوئي بغير رابودا أما درانو أمري المشوئي بي والحديث السند وسن ابن ماجهيو أخرج ابن ماجه بسناد نسن كجو وأما عزوه لابن ماجه فهو وهم ما يجين قبو على تقرير أخي سنسن أخرج ابن ماجه نجا أي لكو يسميك أجا أخرجه ابن ماجه لا لما أخرجه بسناد نسنينيجي المرة فوديتي أخرجه ابن ماجه بسناد نسن والحديث وأما أذن ابن فهو وهم من الحافظ فإن الحديث ليس عند ابن ماجه ولهذا لم يخرجه المزي في توفة الأشراف والحافظ في التلخيص أزاه الشافعي ولم يعزو إلى ابن ماجه أخرجه الشافعي يقول أبو مالجا خيسن أخرجه ابن ماجه لكو يسني كبا دوبا لكو ابن ماجه هنگن دك إلالي نكبا ابن ماجه نبير جيراني لالله يبوسي وأما أزوه جي حديث غن ابن ماجه تركسون دوغنغورا أبا بلوغاتي جي ابن ماجه بير حديث نكون انجرو شافي بير جيرا أخرجه الشافعي يجي چودا دبر میں مالجا بلال المارز الراودي ومن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارغان کوئی تاتی معادن رانی فوڈے ہنگرتے بیا کبیریا جامزن رانی فوڈے الصدقة صدقة نفوڈے زکا نفوڈے روا ابو داود حديث أبو داود باس حديث أبي داود وديس
أخذ من المعادن أخذ نفود من المعادن معادن الرا معادن جيتشون وهم ربين دجي غيسا ومغان البودة يتنين ومال يتنين استدل بالحديث من قال بوجوب الركاز في المعادن بوجوب الزكاة يجو زكاة كواجبة معادن غيست المستخرجت تنبافم توتات دجيرة ولديس تقدم ضعفه لكن يدل على وجوب زكاة المعادن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض دجيرة. قال القرطبي يعني النبات والمعادن والركاز. وقد نقل النووي الإجماع على وجوب الزكاة في المعادن. حديث مالجي والراجي اعتبار النساء في المعادن ولما قالت تكوني في كندبريس والراجي اعتبار النساء ما لني زكاة الراغن مغون يوني في لكو هايا يوني في واي زابا في الداتات وقيامي كيان ليس في ما دون خمس أموم حديث تجسن وقيا شنيقا كيسة زكاة انتاني تانا شنيقا كيسة زكاة انتاني قال شنيقا كيسة زكاة انتاني. والراجو اعتبار النسب في المعادن لأن المعادن لا ينال إلا هكذا غالبا. درجة نديساتو مالتا ينان حديث تجي سيئة أخرجوا مالك في الموطأ. قبلية يجونوا مالك قبلية كأنه نسبة إلى القبل والنشر من الأرض يستقبلها موضوع بناية سيل البار. قبلية يجون موضوع بوتا بناية مجا سايل البار الأحمر بحر ديما مجا كتات من منطقة بيا الفرع في بلاد مزينة. درجة نديساتو درجة نديسة خنا أخذ من المعادن القبلية الصدقة رواه أبو داود ضعيف جي مالي في ضعف حديث. قلت وأخرجه مالك في الموطأ على الشافعي ليس هذا مما يثبت أهل الحديث ولو ثبتوا لم يكن في رواية النبي صلى الله عليه وسلم إلا انقطاعه. أما الزكاة في المعادن دون الخمس فليست مروية عن النبي صلى الله عليه وسلم. لا فأما الزكاة في المعادن دون الخمس فليست مروية النبي. والخلاصة أن الحديث ضعيف ضعيف ولمزيد ما الجيسة أن الحديث ضعيف جي المخيس ولو ثبتوا لم يكن في رواية النبي إلا انقطاعه. فأما الزكاة في المعادن دون الخمس فليس مروية عن النبي.
إرواء القليل مجلد سديس أنقذ لك إغرتي لالي هاي حديث دوا غرتي مال جنان أخذ من المعادن القبلية يوني في جنة حديث تقال لي نتنقب سيفامي خخنا دراتي في خنا ملي الزير قال المؤلف على نسب الراية قال أبو بيدة في كتاب الأموال القبلية بلاد معروفة بالإجاز وهي في ناحية القرى قال ابن عبد البر هذا منقطع في الموطأ موطأ غيست قال الألباني وبالجملة فالحديث بمجموع طرقه ثابت في إقطاع الله في أخذ الزكاة من المعادن مرو غيست يجو دچي مرو في إرغار ربيني مريف مالي بلالي مالجي أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطع بلال بن الحارث المزني معادن القبلية لا إرغار ربي معادن قبلية رأي مريخ النيف وهي من ناحية الفرع فتلك المعادن لا يؤخذ منها إلا الزكاة إلى اليوم وهذا خبر مرسل وقد ورد عند البغوي عن واحد من علماء فهذا يدل على أنهم ليسوا بصحابة بلال ابن مري معدن القبلية جو معدن وعند كل ما خرج من الأرض مما يغلق فيه من غيرها مما له قيمة وهذا تعريف الأنابلة كل ما خرج من الأرض ثم وندتي ربي سغيسة أمامه مروفين سبت ملي رافودون سبن دي درجة نتيجة غنام موتي وجاني ني تبريغا مالجة يي wanni biyya gariitti bishaan keessaa warqii yaanii barbaadan arrumaan dhageekam bishaan keessa barbaadani bilcheessii fidiga bilcheeffadhuuti maali wanni achirraa baasan jiifiti bishaanuma بابو صدقة الفطر بابا خنا صدقة فطر كيستي كايا مادا أن بوتكم يتنيجا